الو السلام عليكم، كي دايرين؟ واش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى الف خير يا ربي امين. رجعت لكم اليوم فيديو جديد pour comment perdre du gras. اي وي كيفاش نديرو تنحيدو الشحمه ديالنا. وي comment perdre du gras. كي غندير تنحيد الشحمه، كندير الرياضه، كندير دي ديتوكس، كندير دي ريجيم، كندير هادي مي الشحمه ما كتمشيش. وي شوي داكور افيك فو. الشحمه سي تري دور على ريتيري. جو vous avoue que moi après mes 4 filles j'ai من بعد الاربعه الوليدات اللي ولدت لي وليداتي ويخلي لكم وليداتكم يا ربي امين، حيدت 32 kilos, donc à l'année 35 kilos. C'est vrai, ça n'a pas été facile, mais le travail paye toujours. Donc الخدمة ديالكم والمتابعة وتكملوا على الخدمة ديالكم وديروا بزاف د الحوايج اللي خاصكم تبدلوا في نمط الحياة ديالكم. كل شيء ان شاء الله عند الله قريب كي كنقول لكم ديما. الوغ اول حاجة غادي نبداو بها هي غادي نحيدوا لي ريجيم. باوي لي ريجيم. Stop au régime, stop au régime. Oui, je le dis et je le redis et je le dirai toujours, stop au régime. علاش stop au régime? Parce que votre corps باش تحيدي الشحمه خصك تكوني مصاحبه مع الجسد ديالك. الجسد ديالك الا عطيتيه ريجيم بام tu l'as déréglé, et si tu l'as déréglé il te fait plus confiance. وإلا ما بقاش كيدير فيك كونفيونس ما بقاش صاحبك، وإلا ما بقاش لو كور صاحبك غادي يبدا يدير دي ريزيرف، وإلا دار دي ريزيرف غيبقى يستوكي الشحمه. هو اش غادي يشوف لو كور ديالك؟ غادي يشوف t'es en régime, كتعطيه des aliments un peu bizarres avec des horaires un peu bizarres, pas comme avant. Qu'est-ce qu'il va faire? Ben il va fabriquer de la graisse et il va stocker de la graisse. بحال قلتو la contre-défense. Donc تقدري تهبطي لي كيلو ديالك، مي لي كيلو غادي يرجعوا بالدوبل. كي كنقول انا غادي يمشيو مع الدوره وغادي يجيبوا عاوتاني دي كيلو avec eux. Donc stop au régime. Ça c'est la phase numéro 1. شنو غادي نديرو؟ غادي نعطيو الماكله ديالنا اللي خاصه الجسد ديالنا في الوقت ديالها بواحد الطريقه اللي هي غادا تكون متوازنه وصحيه باش الجسد ديالنا ما يتخزمش معنا، وباش يبقى ديما داكور على الماكله اللي غادا نعطيو، وباش الجسد ديالنا ما يمرضش بلوطار. كي كنقول خدم على صغرك في كبرك، باكل في صغرك على قبل كبرك. وكي كنقولوا حنا الوقايه خير من العلاج. علاش ما كيمشيش لك الوزن ديالك وما كطيحيش لو غرا ديالك؟ حيت ما كتاكليش اسي. ما كناكلش اسي. خصني ناكل الحلوى، خصني ناكل الخبز، خصني ناكل هادي. ما كتاكليش اسي لي زاليمون، الماكله اللي انت خاصك تاكليها في النهار ديالك، وما كتزوديش الجسم ديالك بالطاقه اللي هو خاصو ياخذ من الماكله اللي كتعطيه. هذه النمره جوج. ما كتعطيش الماكله اللي خاصو ياكل. ملي ما كتعطيش الماكله اللي خاصو ياكل وزيد كارونسي، دونك كتدخلي فواحد لي كارونس. ملي كتدخلي واحد لي كارونس كتجيك لا فاتيك. ملي كتجيني لا فاتيك اش كندير؟ كنبقى ناكل، كنبقى نقب، كناكل هادي بلي اوني فاتيغي، بلي اوني طونطي ا مونجي. دونك اعطي الجسد ديالك الماكله اللي خاصاه بواحد الطريقه اللي تكون هي متوازنه. كثرت الخبز وكثرت العجينه ما غادا تليق حتى شي حاجه، حيت كناخذوا العجينه باساج. كيسكون غا فير؟ غادا نعطيو الجسد ديالنا الماكله اللي خاصها بواحد الطريقه اللي تكون هي متوازنه وصحيه، باش ما يبقاش يجيني الجوع، باش ما نبقاش نقب ديما، وباش الجسد ديالي ما يمرضش ليا. دونك نتهلا في راسي ونتصاحب مع الجسد ديالي داخليا. en même temps نسيت ما قلتش لكم et ne plus avoir faim même si on mange ça en petite quantité. وعلاش ما كيمشيش لينا لو غرا؟ حيت on mange pas assez. او جو mange pas assez. دونك واش نمشي ناخذ ديك الحلوه اللي كاينه في البلاكار، ولا كاين واحد البسكوي غنمشي ناكلو؟ نو، عندي un petit yaourt, il va bientôt se périmer donc je vais le manger. Non, quand je vous dis que vous mangez pas assez، ما كتاكلوش مزيان داكشي اللي الجسد ديالك محتاجو. خاصك تاكلي واحد الحاجه خاصك تاخدي دي زاليمون اللي يكونوا مزيانين لو كور ديالك. الوغ سي كوا هاد لي زاليمون اللي هما مزيانين لو كور ديالنا؟ ماشي الحلوى، ماشي السكر، ماشي العجينه، ماشي البغرير، بوبال. دونك غنبداو بالتقديه ديالنا ملي نمشيو نتقداو داكشي اللي خاصنا. اون نو بار هابيتود كنبقاو نديرو دي ريزيرف، كنشريو نديرو ستوك تاع 10 ايام تاع 2 سيمانات. بلي اون اشيت بلي اون مونج. حاولوا ديروا التقديه ديالكم ديال 5 ايام ولا ديال 7 ايام، دي اون سيمان، باش ما تبقاوش هادي في البلاكار غناكلها، لا هادي كدور الفاسبيريمي رق كنغلاضو. الماكله الصحيه شنو هي؟ اللوز، الكركاع، التمر، لي نوا، كاع لي فروي اكوك، لي فروي سيك اللي كنديرو حنا كنقولوا الفاكهه في عاشوراء كنديروها. هذيك خصكم تاخذوها دو بريفيرونس تكون الصباح ولا حتى 12 ماكسيموم، باسكو سي دو غرا، وهذاك لو غرا غادا تعطيه للجسد ديالك باش يقدر يحرقو لك في النهار كامل. الا نقول لك بحال دابا بغيتي تاخدي اللوز 10 اللوزات، 10 ماشي 11. بغيتي ديري 9 ديري 9 تزيدي عليهم من نواه الكاجو، ولكن 10
ماشي 11. Pourquoi? Parce que c'est du gras, c'est du bon gras. ولكن إلا كثرنا منه le corps il va le stocker. Donc il faut donner la bonne quantité au bon moment de la journée. ما تنساوش ملي تكونوا تاكلوا اللحم في الليل بريفيليجي لا فيوند بلونش. كاين الحوت، كاين الدجاج، كاين بيبي، خذوا اللحم الابيض في الليل il est plus facile à digérer. alors اشنو غادي ناكلوا؟ كولوا البيض، بريفيليجي البيض ديالكم في الفطور باغ اكزومبل، كولوا الخضره بزاف، كولوا الفاكهه ديالكم بزاف، نوعوا، قلوا من النشويات، قلوا من الدقيق الابيض، حيدوه. انا الدقيق الابيض حيدته من عندي من الدار. بريفيليجي الدقيق ديال لا باتات دوس، كاين الدقيق ديال نوات كوكو، كاين الدقيق تاع الخرطال اللي كنقولوا ليه حنا لافوان عطا الله، كاين الدقيق فارين دي بوتر، ما عرفتش كيقولوا لها بالعربيه، كاين اللي كيقول حلبه، كاين اللي كيقول ما عرفتش فارين دي بوتر. دونك قلوا. ولكن باغ اكزومبل غادي نعطيكم مثال، ملي تاكلي كولي النشويات ديالك ولكن خفي يدك بطريقه تكون كولي النشويات اللي بغيتي ولكن خفي يدك في النشويات. سيتادير ديري لك واحد 100 غرام، واحد 150 غرام على حسب الطوله ديالك. انا فيا متر ونص قصيره، دونك كندير ليا 100 غرام ديال الفيكيلو، ما كنفوتهاش. كنكثر الخضره ديالي، كثري من اللحم، خذوا لي بروتيين ديالكم كو سو سوا فيجيتال او با. دونك كثري لي بروتيين وما تنساوش لي ليغومينوز، ما تنساوش تو سكي عدس، حمص، لوبيا، ولكن خفي يدك. ماشي تاكليه نديرو طبسيل كله تاع العدس، نو سي با بون، حيت ما كنعطيش الجسد ديالي كاع لي فيتامينات اللي خاصينهم في داك لو روبا. دونك تقدروا هكا تميلونجيو وديروا اون بوتيت اسيات. في مومون لا ملي غادا ناكل اللحم الابيض وملي غادا نعطي للجسد ديالي الماكله اللي هي خاصو ياكل في الوقت المناسب، سيتادير ناكل لو غرا وي، ولكن الا بغيت مثلا ناكل الفرماج ناكلو الصباح، حيدوا الزبده، حيدوا الزيت، ديروا زيت العود، ما طيبوش اكثر من 50 درجه في زيت العود، راه كنقولها بزاف في الانستغرام في لي ستوري ديالي. ديري نوا دو كوكو، لويل دو نوا دو كوكو، هو باش كطيبي لو غو لي نوتر اي لي بون بور لا سونتي. لا فارين حيدوا الدقيق، دخلوا دقيق اخر. شنو اخر نقدر نقول لكم؟ بوغ اللوز والفاكهه اللي تقدروا تاكلوا كلوها، ولكن ما تفوتوش 10 د الحبات، حيت الا فتوها الجسد ديالك غادي يزيد يستوكي. ديك الساعه ملي غادا ديري هاد الحوايج هادو الجسد ديالك كيفا دير ميرسي، توغا بلي فام، شربي الماء. الوغ بعد ما نعطي الجسد ديالي هاد الماكله هادي، اشنو غادي يدير لو كور ديالي؟ il va me remercier, il va me faire de nouveau encore confiance et il va suivre ce que je demande. Donc c'est-à-dire ملي غادا ديري هاد الماكله الصحيه وملي غادا تبداي تاكلي، ما غادا تشربي الماء بزاف، ما غيبقاش يجيك العطش، ما غاديش يبقى يجيك الجوع، غتعطي للجسد ديالك واحد الماكله اللي غادا تكون هي صحيه وغادا تكسبي السفل ديالك والصحه ديالك. وملي غديري الرياضه، هذه النقطه الاساسيه في فقد الوزن، ملي غديري الرياضه ديالك الجسد ديالك غادي يتبعك. دونك لو كور va te suivre، غادي يدير داكشي اللي بغيتي ديري، ماشي غادي يبقى ياكل واحد الماكله اللي هي ماشي متوازنه، غادي يكون في واحد لا كارونس و ابري il va être fatigué et il voudra pas te suivre. تقدري تشدي شهر شهرين، ما après tu vas lâcher وغتبداي تاكلي بحال اللي لقيتيها قدامك تقدري تاكليها. نو بهاد الماكله الصحيه وبهاد الطريقه تقدري تكملي وتقدري تشدي حتى عام عامين. انا الصلاه عندي شاده دابا عامين وان شاء الله ناويه نكمل حياتي كامله، وتقدري تكملي وتبقاي غاده في داك النهج ديالك. سوسي دي تقدري ديري ان ريبا تريش باغ سيمين. للمبتدئات انا كنقول لهم ديروا ان ريبا باغ سيمين ولا 2 ولا 3 على حسب كل وحده ولوكا ديالها. ملي كنهضر معاها اون بريفي ملي كندير لي كوتشينغ ديالي، ولكن على حسب باغ اكزومبل الا ما كنتيش مبتدئه، ما كنتيش كديري الرياضه وعمرك درتي ريجيم وهذا ويلاه بديتي، ديري 2 حتى 3 المرات ان ريبا، ماشي النهار كامل. ايدامون ملي غادا ناكل الماكله صحيه وغادا نعطي للجسد ديالي لو غرا اللي خاصو ياخذ في الوقت ديالو، اللحم الابيض في الوقت ديالو، وناكل بيان سور الجسد ديالي غادي يردها ليا وغادا نتصاحب مع الجسد ديالي وغادي يتبعني. نبغي ندير الرياضه، ما غاديش يبقى فيك الجوع، ما غتدخليش في دي كارونس، ما غاديش يبقى فيك العيا، ما غتبقايش ديما باغا عاد تاكلي عاد تنقبي هنا. بيان سور ما تنساوش تشربوا الماء ديالكم بزاف. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم، اكزومبل الا بغيتي تاخدي ان بلات بات، سي بيان دو مونجي ان بلات بات، مي ما خصوش يكون ان بلات دو بات. ديري لك شويه تاع لي بات، ديري لك خضيره، ديري لك البروتيين ديالك. ملي تبداي تاكلي لو بلا ديالك بداي بتي بروتيين، بداي بالخضره ديالك وخلي لي فيكولون على فان، كوم سا ما غاداش تاكلي توت لا بورسيون. 3 faites
du sport. الرياضة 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 الرياضة. غدا نقولها ونعاودها ونقولها ونعاودها. فيت دو سبور. اه وي نو انا كندير سبور ما كنرقعق. شنو السبور اللي كندير انا؟ ماشي سبور كي ضعف. مو انا كندير 20 دو سبور باغ سيمين مي جاريف با ميغرير. انا كنمشي لاصال كنتريني كندير ما كنرققش. السبور اللي كندير انا ما كيضعفش. نو السبور اللي انا درت ضعفني من كلشي، ما ضعفنيش من لي اونش ديالي. سي با سا. Ce qu'on a besoin, c'est des mouvements intenses اللي غادي يخدموا لينا الميسكل ديالنا، واللي غادي يطلعوا لينا لا فريكونس كاردياك ديالنا، واللي غادي يحرقوا لينا لا غريس ديالنا. كلشي كومبيني. دونك خاصك تخدمي وخاصك تدمري وخاصك ديري الرياضه وخاصك تهلاي في راسك ملي ديري الماكله الصحيه ديالك. الوغ ملي كنخدموا في الدار وكنخدموا لي 20 مينوت ديالنا ديال الرياضه ولا لي 30 مينوت كتخدمي اوت انتونسيتي، كتطلعي الكارديو ديالك. ملي كتخدمي الايت لا فريكونس كاردياك كتطلع وكتهبط. خاصك تخدمي بدي فريكونس بحال هكا دي كورب اون كورت دوري. ce qui va faire brûler le gras, faire travailler le muscle même pendant la période du repos, et à ce moment-là ton gras va commencer à partir. Alors forcément si tu veux que ça paye il faut souffrir, ou pour souffrir il faut avoir la belle taille. Donc forcément, si tu fais tes 20 minutes de HIIT ou tes 30 minutes de HIIT, tu dois transpirer. Ça doit pas être cool. Tu dois sortir de ta zone de confort. Tu dois pousser tes limites. Tu dois être fatigué. C'est normal. Si tu vas être fatigué, si tu vas pousser tes limites, tu vas brûler ta graisse. C'est ça, faire du sport. Tu peux pas faire du sport, c'est comme si tu étais sur ton transat. J'ai des fois des questions, le net qui dit oui, درت sport وعيت. C'est normal, دير sport وتعيي. C'est normal دير sport ويضرك le muscle. C'est tout à fait normal. Alors النقطة الرابعة pour perdre du gras ما تنساوش soyez patiente. دونك خاصك تكوني صبوره. الا درتي الرياضه ورقاقيتي من كلشي وبقاو لك لي اونش سي با غراف، كيتسنى النوبه ديالو غادي يمشي ماشي مشكل، حيت كاينه الشحمه اللي كتكون قديمه كاينه الشحمه اللي كتكون جديده، كاين مناطق كي ريزيست بلوس ا دوطر. دونك نو ستريس، كول بيس اللور. كديري الرياضه ديالك، كديري الكارديو، كديري الايت، كتخدمي بواحد الطريقه اللي كتكون هي منتظمه ديغون لا سيمين ديالك، وكتاكلي مزيان، سا فا بايي. Tu rames, tu vas payer. Tu vas avoir... Ça va payer, Inch'Allah. Donc, non stress, cool, zen. Donc, tu fais du HIIT, tu fais ton cardio, كتاكلي واحد الماكله صحيه متوازنه. الشحمه غادا غديري لها باي باي يا شيري باي باي، غادا ديري لها باي باي يا شيري باي باي. نو ستريس. ما تبقايش تشوفي راسك في المرايه ديما، ما تبقايش تعبري ديما. تيقي في راسك، قولي غادا نرقاق، غادا نحيد هاد الشحمه من هاد القنت. غادا تمشي، ولكن خاصك تيقي في راسك. واخا تشوفي راسك في المرايه وتلقاي هذيك البلاصه باقا زايده عندك وما عاجباكش، سي تو افي نورمال، مي غادا نحيدها، غادا تمشي. انا قاده حادقه وقاده وغنحيدها، وان شاء الله وغنكون فرحانه وما غاداش نكون مترهله، وغادا نرقق بواحد الطريقه اللي غتكون هي صحيه. بوتيت غتاخذ وقت من لي كيلو ما غاديش يعاودوا يرجعوا. نتمنى نكون ما كنتش ثقيله على قلبكم في هذا الفيديو هذا، وحاولت نعطيكم معلومات تكون سريعه بواحد الطريقه اللي هي مبسطه وتلقائيه كي الطبيعه ديالي انا. غادا نوريكم ان بيتي اكزامبل ديال لو بيتي ديجوني ان شاء الله، ونتلاقاو في الفيديو الجاي، وفي امان الله، وتهلاو في رياسكم ونهاركم مبروك. بريزونت على هذا الشكل. دونك انا درت كنفطر مع 6:30 وما كنتغدى حتى الوحده وما كيجينيش الجوع. الوغ غادا نوريكم. درت بطيبيطات بلا فارين دافوان، عليها لافوكا اكرازي، اومليت عاديه كي كنديرو، الفرماج اللي عندكم. اتونسيون بور الفرماج، بلو لي غرا بلو لي بون بور نوتر كور. ما تمشيوش لداكشي تاع اللايت، هداكشي زبيلو بوبال. الفرماج بلو لي غرا بلو لي بون. الكركاع اللي عندكم، اللوز، تخربيق، شي حاجه قرقشوها الفوق. القهوه ديالي بلا سكر، انا ما كناخذش السكر في القهوه ديالي. 4 اللوزات ما كثرش، حيت في العشيه غادي ناخذ الغافيتايمون ديالي باش نمشي ندير ما دوزيام سيونس دو سبور. نهاركم مبروك وشهيه طيبه، وفي امان الله، نتلاقاو في الفيديو الجاي.